اي عرفت العلة. وين؟ يا الله، بس خابر حاضر. انا عندي مشكلة صغيرة. شنو هي؟ سلكة مالتكم البراغي مالته مربعه، يعني لازم تدبري لي درنفيس مثلث، لان انا الدرنفيس مالتي عدل، حتى اعرف العلة واخلص من عندها. كل هاي الجنطه المليانة كانها كنتور ما بيها درنفيس؟ لا خاله، مو تعرفين يعني العدة مخبوصه وبيها براغي، فحتى اتاكد عندي لو لا. دور دور، احنا ما عندنا درنفيس. ها احسن، لقيت العلة؟ هي العلة موجودة. هاك درنفيس، اقصد مال الجيزة الثاني واحد المرسوم عليه اخضر مو يمه الدرنفيس. والله حتى درنفيسكم يختلف عن العالم. لا شغله سهلة. والله خل اتاكد، هذا الحار وهذا البارد. إيه لازم اربطهم حتى يصير دافي، لان اذا بارد يأذي بلاعين. يعني يصير؟ يعني انا اتوقع يصير، شكو بيه، خلينا نجرب ما دام كهرباء ماكو. اي مبينة ماكو. لا شيك. ايه هاي سهلة الحمد لله.